أي قال كيداني أرأس كيدانسي كيداني تمرعيو أي صلاة شرحي بكانوا ميلاوس تهي جيرنا ويبخميم تنا نسكون نشبر قال أي قال كيداني أسير وسير وزعنا قال أي قال كيداني أرأس كيدانسي كيداني تمرعيو زي فلطوا مجمر مثلا أنا أجن مجمر قال 16 ساعة من هالو تمرعني أزي أرأس سينا الله وجن الزوم قال عزي فريدم كلام زبال بابا حتى كوشن تيت قالوا ايتم هاكون قلت ايتم هاكون افتز مهارة لساعات هي تمرعيا ليس لستم تمارعيا انا حتى اكو زول بابا عندما زيون قلتش احنا عم مجتنين كل سوز فلطين ترى عمو ترى بأني يزم حادر مالتيو كاوز بلا عاد زعفلطوا محازتو زفلطوا عروتو كنا نقول انا حتى شيء موضوع تمرعي كلكم بولد جنيرو بولدي انا قلت اي طيقهم زعافر يفلت زي زبالي فلت انا قول عيني انا نقول 10 جديد عمت يا نيرا سلامات حواتي كمان لهم دحندهم انا دحنا اكزاير مسكن زخونتني اب محاوراዊ ሚድያ ከዓ ኢሎም ስብቶም ዝወለድናዮም ደቅና መፅዮምና ዝረዝሮ ቶም محاوراዊ ሚድያ ወፅዮም ዘለው ደቀ እዮም ደቀ ዓበይቲ ትክክል ደቀ እዮም ደቀ ስለዝኾነ ከዓነ ንደቀ ዘድሊ ነገር ይገብር ኣለኹ ንደቀስ ዘድሊ ነገር ካብ ሙላው ተስፋይ ናብ ንግስቲ ተኽሉ ኣብ ወርሒ ልዕሊ ክንደይ ቅርሺ ከም ዝኣቱ ከይድኩም ቸክ ምግባር ትኽእሉ ኢኹም ፀገም ይብሉ ገይረ ክብል ደለ ይኾንኩን ምክንያቱ ተገበርኩን ደቀ እዩ ንማንም ይኾነን ዝበሃል ዘሎ ግን ካብ ሓቂ ወፃኢ ምዃኑ ክትፈልጡ ስለ ዘለኩም እየ ዝነግረኩም ኣለኹ ደቂ ዓበይቲ ካብ ሓቂ ወፃኢ እዩ ናይ ፀላእቲ ሽርሒ እዩ በቃ ንሚላውሲ እንታይ ጌርና ወይ ብኸመይ ምፅና ነስኩኖ ነሸብሮ እዩ እምበር ደቀይ ባዕለይ የምህር ደቀይ ባዕለይ ይቐልብ ገዛ ክራይ ባዕለይ ይኸፍል ደቀይ ስለ ዝኾኑ ማለት እዩ ሳቶም ቆልዑ እዮም ምንም ኣይፈልጡ ንዕኡቶ እንተይላቶም ከኣቱ እዮም ናብ ዝደልየተ ከኣቱ እዮም ቆልዑ እዮም ንሱ ወዲ 9 ዓመት እዩ ንሳ ጓል 6 ዓመት እያ ሓቆም እዮም ቆልዑ እዮም ምንም ክገብሮ ይኽእሉ ኣበና ኮዚ ይገብር ይኽእሉ ይኽእሉ ጋና ቆልዑ እዮም ንማንም ኢለ ዘይኮነት ንደቀ ኢለ እየ ግን ዝገብሮ ካብ ሙላው ተስፋይ ናብ ንግስቲ ተኽሉ ዝኣቱ ቅርሺ ወርሒ ልዕሊ ክንደይ ምዃኑ ግን ምርጋፅ ይከኣል እዩ نتوم صبغ الزارو نتوم صبغ زحاسو سبات يزواج اللهم بر توم حماق الزجور سبات وردي أجندهم زمشوا أم سلزخانة منهم أيقدشن بسرون كسمعوا وين يدل أنا قن دك أي عبي دك أي قلب دك أي يمهر ستيل كسكاب هذا مالك لمن تايلا أي خمسي تجيرو تيلخم قن نايس على أتسرح يزي كجبر سلزلوا بك أنا شميك تفس سلز كم زلوا تماخيرو تسوريحو كرج تواهيوا محاوراዊ ሚድያ ውጽ ተባሂላ እታ ለቂቃታ ተመጀመሪያ ኢንተርቪው ዝገበረት ላ ታዝላ ቀጣው እናመን ምዃና ቀሲለ ክነግረኩም ይፈልጣየ ቸክ ምግባር ይካል እዩ ደቀ ኢለ ዝገብሮ ባዕለ ዝፈልጦ ንግዲ ባንክ ከይድካ ቸክ ምግባር ይካል እዩ ስለዚ ኣብ ልዕሊ ሓዳር ኣየተኹና ኣነ ኣብ ልዕሊ ጋብቻ ይብልዴና ኣነ በርግጥ ደቀ እዮም ኣዲኦም እያ ደቀይ ስለ ዝኾነ ከዓ ግዴታ ንደቀይ ዘድሊ ነገር እናገበርኩ እየ ዝርከብ ክስካብ ህዚ ግዴታ ይውን ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ይሕግዞም የምህሮም ይኸድኖም ደቀይ ስለ ዝኾነ ንሳ ግን በዓልቲ ሓዳራ ኣይኮነትን በዓልቲ ሓዳራ ኣይኮነትን በዚ ኣጋጣሚ ክትፈልጥዎ ዝግብአኩም ማለት እዩ ቆልዑ ግን ወሊድና ኢና ደቀ እዮም እዚ ነገር እዚ ክግበር ምዃኑ ዘይተረድአኒ እምበር ናተይ ኣካውንት ኣክቲቭ ስለ ዘይኾነ
ناو ترحس بوريه زول أكاونت خبكا أيه ناو إخاءته وتقبر اللي تواهي لو زور حزي كم إلاتن زي شازي خكير مغاني تردن أنا الشيء ناو ترحس بوريه زل نزخل أتاو ناقور ترى لهم كأرو لكم يخلي يفتاور حزي أز زآتي قرشين قانس وحد يخونه قندك إسلو زخونو سيدو لخون نيرا بك أتهم صلاة يوم ناوزي يوم النيو أتهم فتوت يخردكم للي مسيح تفلت وصل زل لخو يوم مسيمبر أنا سي ده نمان مليو خنا ندك إلى إزجور اللخو أنا دك أيو بعد حدا رجنا يكون تنبزقات أمي قبل على جاب شاي يدربكم قبل على حدار يتخون تفلت إياه بيت سونا يفلت إيو بيت سوا يفلت يوم فتية كابن فلالة شد شعمتنا غيرنا عينا دحر شد شعمتي أنا حضر نام مسرات ونأي تمثل نام محز أتي كأوتاخ قبر أنا صلاة أيو مچم قديت أيو صلاة أيو بزدلو بزرخو بوتا أيو زخون قدادان ترخي بقدادا كأت زخيل بزاقات أمتهم دكي بزاقات أمو خنقرأكم زدلي يحوات وي ولدي وي حواتي توم دكي كاباي تامساي زلات فوتو كاباي نلعلسي تامسايني أبعالت حداري تابعالت حداري تابعالت قاوتشاي مسايني أنسات فوتوم توم دكي مكنياتو دكي مخانو مسلز فلت وي كعفريت أسلز أعطوه مالتي نسات فوتو كاباي سات قورو اللو بيزوزه جن دكي سلزو خونو صباحن قوهو أبوي كولو نسلزو خونو أناون دكي سلزو لهم ناي ولدن ولادن سرحنا سرح في خد لخو إيه خمس جيرا إيه زي لإيه خولي يدلن ناتي دكي سلزو خونو قديت هاي سلزو خونو جن صلاتي بدس زولهم نجر عتيوم مسكوان أو يوم بتم زولكم بدك أي مزيو يوم صو سجم يلا ميلاو أنت حماق إل كان زي خنا خنارد وكا إل كان زي خنا خنارد صبغ مخاني سلز فلت ترى قاعد يعيزوا قعزانه